بيبدأ الفيلم بولد صغير اسمه ليو اللي جدته بتصحيه من النوم علشان يروح للمدرسة، وبيكون مجنون بالمصارعة الحرة، والأوضة بتاعته مليانه صور لاعبين مصارعة، واللي بيكون بيحب المصارعة جدا وبيتمنى يكون مصارع مشهور لما يكبر. وبنشوف ليو وهو بيلبس هدومه وبيجهز نفسه بسرعة عشان ما يتأخرش على المدرسة، وبيركب الدراجة بتاعته وبيمشي وبيمر على أصحابه بيروحوا للمدرسة مع بعض. ولما بيوصلوا هناك بيقابلوا أشهر طالب في المدرسة واسمه تريفور، وبيكون دايما بيتنمر على ليو وأصحابه وبيقلل منهم قدام الناس، وبيتريق على ليو بالأخص وبيضربه لحد ما بتشوفهم المعلمة وبتبعت تريفور لمكتب الناظر علشان اللي عمله في ليو. بعدها بيقعد مع أصحابه. بنلاحظ إنه معجب بزميلته اسمها أريكا، لكن هي مش بتكون واخدة بالها منه ومش معبراه، وهو مش قادر ياخد خطوة ويكلمها لأن هو خجول بدرجة كبيرة. وبعد كده بيكون ليو هيروح على بيته، بس أصحابه بيكونوا جايين عشان يضربوه، وده عشان الناظر عاقبهم بسببه وهم عايزين ينتقموا منه. فبياخد الدراجة بتاعته وبيحاول يهرب منهم، وبيبداوا يطاردوا. فبيدخل ليو بيت فيه حفلة عشان يستخبى منهم، وبيدخل أوضة معينة في البيت وبيقفل على نفسه، والأوضة دي بتكون مليانة حاجات عن المصارعة. فبيدخل ليو الأوضة دي وبيتستكشف الحاجات اللي فيها، وبيلاقي صندوق جواه قناع شكله غريب جدا، وبتكون ريحته وحشة بشكل مبالغ فيه. ورغم ريحة القناع الوحشة بيقرر ليو يقيس القناع علشان شكله قناع من بتوع المصارعة. اللحظة دي بيدخل صاحب البيت وما بيلحقش ليو يقيس القناع وبيساله بعصبية هو بيعمل إيه عنده، وبيوضح له ليو إنه في مجموعة أولاد بيطاردوه عشان يضربوه وإن مش هيقدر يواجههم، عشان كده دخل البيت بتاعه بالصدفة عشان يستخبى فيه. فبيزعل صاحب البيت على ليو وبيعرض عليه ياخد القناع اللي معاه لو هو عايزه. فبيفرح ليو وبياخد القناع وبيمشي، وبيرجع ليو البيت بتاعه وبيقعد مع جدته، وبيقعدوا يتفرجوا سوا على مباريات المصارعة. وبعد المباريات بتخلص بيشوف إعلان مسابقة من اتحاد المصارعة، واللي هيقدر يكسب في المسابقة دي هيمضي عقد مع الاتحاد وهيبقى مصارع رسمي، وهيبقى كمان في جائزة قيمتها 50,000 دولار. والمسابقة كمان هتتعمل في المدينة اللي هم عايشين فيها. فبيفرح ليو وبيتحمس جدا بالمسابقة دي. وبعدها بيطلع ليو وبيسمع أبو ستيف وهو بيتكلم مع جدته، وبيعرف ليو إن أبوه واخد أرض من البنك بقيمة 20,000 دولار، ولو ما سددش المبلغ ده في أقرب وقت البنك ممكن يحجز على بيته ويتشرده. بتتصدم الجدة وبتسأله هيجيب المبلغ ده كله منين؟ فبيقول لها ستيفن هو بيدور على شغل وهيحاول يدبر المبلغ. وليو بيكون بيسمعهم وهو زعلان ومتاثر جدا، لكن مفيش أي حاجة في إيده يعملها. وبيروح ليو ويلعب حاجه علشان يسلي وقته ويبطل تفكير في موضوع الأرض بتاع أبوه. وبيطلع ليو القناع الغريب بيقرر يلبسه، وأول ما بيلبسه بيتفاجئ إن صوته اتغير وبقى صوت شخص بالغ، وكمان طريقة كلامه بتبقى شبه طريقة كلام نجوم المصارعة المشهورين. فبيجرب ليو ينط وهو لابس القناع، فبينط نطة أعلى من الطبيعي وبيتشقلب كمان في الهواء. ولما بينط ليو بيكون الدولاب هيقع عليه، لكن بيقدر يسند الدولاب بصباع واحد. وهنا بيكتشف ليو إن القناع ده بيمنحه قوة خارقة، وبيقرر يتأكد بنفسه من الموضوع ده. فبينزل الجراج وبيقرر يشيل عربية، وبيلاقي نفسه قادر يشيلها وبأيد واحده بس. وبعد كده بيروح يضرب الشجرة وبيقدر يكسرها. وبيكون ليو مستغرب جدا من القوة الخارقة اللي موجودة في القناع، فبيقرر يبحث عنه، وبيلاقي إن في أسطورة قديمة عن القناع وبتقول إن القناع ده سحري وبيدي قوة غامضة وخارقة للأشخاص اللي بيستحقوا القوة دي. والقناع بيقرر مين اللي يستحق القوة دي ومين لأ. فبيفهم ليو هنا إن هو شخص مميز، والقناع قرر يديه القوة الخارقة دي. وبيروح ثاني يوم للمدرسة وبيلاقي تريفر وأصحابه بيضربوا أصحابه المقربين. فبيقرر ليو هنا يستخدم القناع وينقذ أصحابه. فبيروح يطفي النور وبيلبس القناع وبيهجم عليهم، وبيتفتح النور وبنلاقيهم مضروبين ومتعلقين، وكل الطلاب بيتفرجوا عليهم وبيشجعوا ليو على اللي عمله، رغم إنهم ما شافوش أي حاجة لكن شافوه وهو بيهجم عليهم. وبعد المدرسة بيقعد ليو مع أصحابه بيتكلموا على اللي حصل لحد ما بيظهر قدامهم إعلان المصارعة للمرة الثانية. لكن المرة دي ليو بيركز أكثر وبيلاحظ إن هو هيكسب مبلغ كبير لو فاز المسابقة دي، وكمان هيقدر يسدد الدين اللي على والده. فبتجيله هنا الفكرة المجنونة وبيقرر يشترك في المسابقة، لكن وهو لابس القناع. وبالفعل بيبدأ يحضر نفسه، بيشوف هيلبس إيه في اليوم ده. بيختار كمان اسم مجهول لنفسه
ولما بيجهز كل حاجة بيروح لمكان المسابقة وبيسجل اسمه بشكل رسمي، وبيدخل ليو ويقعد وسط كل المصارعين اللي مشتركين في المسابقة، وأي حد بيشوفه كان بيستغرب بسبب حجمه وسنه وبيعاملوه بطريقة وقحة. ما عدا مصارع واحد بس محترم واسمه سموز. بيكون سموز بيتعامل مع ليو عادي وبيخليه يقعد جنبه وبيتعرفوا على بعض، وبيجي مصارع مشهور بيعلن بداية التصفيات اللي هتأهلهم المسابقة، وبيقول لهم إن أول مرحلة في التصفيات هتكون عبارة عن كل متسابق بيمسك برميل تقيل جدا وبيرميه، وأكتر متسابقين هيحدفوا البرميل لمسافة بعيدة هم اللي هيتأهلوا للمرحلة الجاية. وبتبدأ تصفيات وبيجي متسابق ضخم جدا اسمه شمشون وبيرمي برميلين 2 بدل برميل واحد، وكل الموجودين بينبهروا بقوة شمشون وبيراهنوا عليه أول ما بيشوفوا قوته الجبارة، لحد ما بيجي ليو وبيمسك البرميل وبيرميه بكل قوته لدرجة إن البرميل بيخرج بره المبنى. فكلهم بيتفاجئوا من قوة ليو في المرحلة دي وبيبداوا يركزوا معاه أكتر وبيبداوا يكملوا تصفيات. وفي كل المراحل ليو بيكون متفوق فيها رغم حجمه الصغير. وبعد ما بتنتهي التصفيات بيبداوا يعلنوا عن الأشخاص اللي هتتأهل للمسابقة، وليو بيكون ما بينهم ومعاه سموز وشمشون. وبيجي الليل وليو بيرجع البيت بتاعه، ولكن ما بيدخلش من الباب، بيدخل من الشباك علشان الوقت بيكون متاخر ومش بيكون عايز أبوه وجدته يعرفوا هو رجع الساعة كام. لكن أول ما بيدخل بيلاقي جدته صحي ومستنياه وبتساله إيه اللي خلاه يتاخر لحد دلوقتي وكان فين. وبيقعد ليو معاها وبيحكي لها كل حاجة من أول القناع السحري لحد المسابقة، وبيطلب منها توعده وما تقولش لأبوه عن الموضوع ده. وبتكون جدته بتسمع وهي مصدومة ومش مصدقة نفسها، لكن بيأكد لها حقيقه. كلامه بيفضل وراها لحد ما بتوعده إنها مش هتقول لأبوه عن اللي عمله، وكمان بتقول إنها هتتفرج على المصارعة وهتشجعه وتدعمه علشان يفوز. وبيجي تاني يوم وبيروح ليلو المدرسة وبيفضل يتابع أريكا من بعيد كالعادة، لكن أصحابه بيفضلوا يشجعوه علشان ياخد خطوة ويكلمها، خصوصاً بعد ما هي بدأت تلاحظوا لما شافته بيضرب تريفر وأصحابه. وفعلاً بيروح وبيتكلموا مع بعض وبيتعرفوا على بعض، بياخد منها ميعاد علشان يذاكروا مع بعض. وبعد المدرسة بيروح ليو للمسابقة علشان اليوم ده بيكون بداية دور 16. في المسابقة بيكون ليو وهيوجا خصم قوي جدا وبتبدأ المباراة. وفي الأول المصارع ده هو بيكون متفوق على ليو، لكن ليو بيرجع للمباراة من تاني بمساعدة القناع، بيقدر يفوز بالمباراة وبيتأهل ليو لدور ربع النهائي، وهو فرحان ومتحمس جدا. وجدتها بتكون فرحانه جدا وهي بتتفرج عليه على التلفزيون. وبعدها بيرجع ليو للبيت وبتيجي أريكا علشان تزوره وتذاكر معاه زي ما اتفقوا، وبيقعد ليو ومعاها بيقضوا وقت لطيف سوا وبيتعرفوا الاتنين على بعض. وبيجي تاني يوم ويروح للمسابقة علشان مباراة ربع النهائي، وبيكون خصم ليو المرة دي تخين وحجمة إضعاف حجم ليو، والجمهور كله بيكون مراهن على إن المصارع ده هيهزم ليو بكل سهولة. ولكن على العكس تماماً، لما بتبدأ المباراة ليو بيقدر يهزمه بمنتهى السهولة وبيتأهل لدور نصف النهائي وبيبدأ يتشهر أكثر والناس تسمع عنه وعن قوته. وشمشوم خصمه بيكون مستغرب إزاي حد في سنة وفي حجمه يكون عنده القوة الخارقة دي، فبيشك شمشون إن ليو وراه حاجه، فبيقرر يدور ورا ليو ويعرف إيه حكايته بالظبط. وبعدها بيروح ليو يتكلم مع صديقه سموز وبيقول له سموز إن هو كمان بتاهل لدور نصف النهائي، والمتعب في الموضوع إن هما الاتنين هيواجهوا بعض في الحلبة ويضربوا بعض بعد ما بقيوا أصحاب، وفي واحد فيهم هيكسب وواحد هيخسر. وليو بيقول له إن هما هيلعبوا بعض والمصارع الأفضل هو اللي هيكسب من غير مجامله أو غش. وبعدها ليو بيروح يقعد مع أصحابه في المطعم وأركا بتكون معاهم وبيفضلوا يتكلموا مع بعض. وريكا بتقول لهم إنها عايزه تقدم في مسابقة رقص وتنحرف، لكن اللي منعها إنها خايفه ما تتقبلش، وكمان مش هتقدر تطلع قدام الجمهور لوحدها وهتكون متوترة. فبيفضل ليو ويتكلم معاها ويشجعها ويدعمها وبيديها ثقة كبيرة في نفسها، وبيعرض عليها يشترك في المسابقة معاها ويرقصوا مع بعض. وأريكا بتوافق، وفجأة وهم بيتكلموا بيلاقوا حرامي دخل يسرق المطعم، فبيقرر ليو يلبس القناع ويوقف الحرامي ده. وبالفعل بيطلع ليو القناع وبيواجه الحرامي وبينقذ الموقف، وكل الموجودين بيفضلوا يهتفوا باسمه وبيفضلوا يشجعوه، وخصوصاً أصحابه واللي بيكونوا مش مصدقين عينيهم لكن بيكونوا فخورين بيه. وبيبدأ ليو يتشهر أكتر وأكتر لدرجة إن في إعلاميين بيجوا يعملوا معاه لقاء تلفزيوني عنه وعن بطولاته. وبتمر الأيام وعلاقة ليو وأريكا بتتطور أكثر،
وأركا تكون بتدربوا على الرقص عشان مسابقة المواهب، وبيجي دور ليو في ماتش نصف النهائي ضد صديقه سموز. لكن المفاجأة هنا إن قبل المباراة بيدخل مدير أعمال شمشون وبيحط مادو لزجه على السلم اللي ليو هيطلع عليه، وأول ما ليو بيدوس على المادو دي حركته بتبقى تقيلة جدا وما بيبقاش قادر يتحرك، لكن بيضطر يدخل للماتش وبتبدأ المباراة، وسموز بيقطع ليه وبيستغل إن ليه ومش قادر يتحرك بسبب الجزمة. لكن لما الآقي بيكتشف المادة اللي في جزمته قرر يستغل الموقف لصالحه وبيواجه سموز بالذكاء وبيقدر يتغلب عليه وبيفوز في الماتش وبيتأهل للنهائي علشان يلاعب شمشون في القفص. وبعد المباراة بياخد ليو والميكروفون وبيحيي سموز وبيقول كلمتين حلوين في حقه، وبعدها بيروح يتكلم مع أصحابه وجدته لكن بشخصيته الحقيقية من غير القناع والمفاجأة. المدير أعمال شمشون بيكون بيراقبهم من غير ما ياخدوا بالهم، وبيكتشف إن ليو مجرد شخص صغير وإن القناع ده هو اللي بيديه القوة الخارقة، وهو من غير القناع ملوش أي لازمه. بعدها ليو بيروح على مؤتمر صحفي مهم جدا وبيفضل يقلل من شمشون ويسخر منه قدام كل الناس، لدرجة إن شمشون بيكون هيفقد أعصابه وعايز يهجم عليه ويضربه، لكن الحراس بيمسكوه وبيبعدوهم عن بعض في آخر لحظة. وبعد المؤتمر بيفضل ليو ويتصور مع المعجبين، وفي نفس الوقت ده بتكون إريكا مستنياه على ميعاد العرض بتاعها، لكن بيكون ناسيها ونسي العرض أساساً، وبتضطر إريكا تروح ترقص لوحدها. ورغم إنها بتكون زعلانه جداً ومحرجه إلا إنها بتقدر تبهر الجمهور، ولجنة التحكيم بتعجب بيها جداً. وبعد العرض ما بيخلص بيوصل ليه وبيروح لإريكا، وبدل ما يعتذر لهم ويصلح غلطته بيقول لهم إن المسابقة بتاعته أهم من المواهب بتاعتهم، وإن هو مشهور وليه معجبين ومش شرط يكون فاضي لهم طول الوقت. فبيزعلوا من غروره وبيسيبوه وبيمشوا، وبيرجع ليو البيت وبيتفاجئ إن تريفور وأصحابه مستنيينه بره علشان ينتقموا منه على اللي عملوا فيهم، وللأسف ما بيلحقش يخرج القناع ويلبسه فبيضربوه وبياخدوا حقهم منه. وبعدها بيرجع ليو البيت وبيقعد لوحده من غير ما يتكلم مع والده وجدته، فبيطلع أبوه بيتكلم معاه وبيحاول يقرب منه، لكن ليو كان بيعامله بطريقه مش لطيفه وبيخليه يمشي. فبتيجي جدته تقعد معاه وبيتعرفوا إن أسلوبه ده غلط جدا، وإن الأوه الحقيقي ما بتكونش في الأقنعة والسحرية لكن بتكون طالعه من العقل والقلب. فبيتأثر بكلامها، وبيجي تاني يوم وبيروح ليو يعتذر لأصحابه على طريقته معاهم وبيقول لهم إن الشهر كانت مأثره عليه، لكن هو دلوقتي عارف غلطه وبيحسوا فعلا إن ليو رجع صاحبهم بتاع زمان. بيقرروا يسامحوا وبيرجعوا أصحاب مرة ثانية، وبتعدي الأيام لحد ما بيجي يوم المباراة النهائية اللي ليو هيواجه فيها شمشون. وشمشون كان مستني اليوم ده بفارغ الصبر علشان كان عايز يضرب ليو. وقبل ما المباراة بتبدأ بيروح شمشون ومدير أعماله لوضع تغيير الملابس الخاص بليو، وقال له إن هو عارف حقيقته وإن هو من غير القناع ملوش أي لازمه، وبيفضل يلهيه بالكلام لحد ما شمشون بيبدل قناعه بقناع تاني مزيف. بيخرج بعد كده مدير أعماله وبيدخل ليو وشمشون القفص، وبتبدل المباراة وبيلاحظ ليو إن هو ضعيف جدا ومش عارف يدافع عن نفسه ولا عارف يضرب بقوة زي الأول. وبيطلع شمشون القناعه الحقيقي وبيعرف ليو إن معاه قناع مزيف، فبيحاول شمشون يلبس القناع السحري لكن ما بيقدرش، فبيقرر يفشخه بدون قناع. فبيجري شمشون عليه عشان يشتبك معاه، لكن ليو بيفضل يجري منه في القفص وهو خايف وبيطلع على القفص وبيفضل فوق. فبيقرر شمشون يطلع وراه عشان يمسكه ويرجعوا ثاني للحلبة. وبيقرب والد ليو وبيقول له إن شمشون بيخاف من المرتفعات وده واضح جدا عليه. فبيفضل ليو يستفز شمشون علشان يبص لتحت، وبالفعل شمشون بيعمل كده، وأول ما بيبص لتحت بيدوخ وبيقع من فوق وبيفضل دايخ على الأرض. وفي الوقت ده بيكون ليو قادر يوصل للقناع السحري ويستخدمه لكنه وبيقرر يفوز من غير القناع، وبينط ليه على شمشون من فوق وبيقدر يتغلب عليه ويفوز بالماتش. وكل الجمهور بيكونوا فرحانين بليو وعمالين يهتفوا باسمه. وبعد كده بيتكلم ليو في المايكو بيشكر أبوه وجدته وأصحابه وناهد وترابيزات بلياردو وبينج، وبيجي الاتحاد بيسلم ليو الجائزة وبيعرفوه إنه هيستلم المبلغ المالي عادي، لكن مش هيقدروا يسمحوا له بدخول المصارعة علشان هو لسه سنه صغير، وبيسمحوا له يختار مصارع ثاني يستحق يدخل بداله. فبيختار صديقه سموز، بيقول لهم إنه هو أحق مصارع بالمكان ده. وبعد أسبوعين بنشوف ليو وبيكون سدد المبلغ اللي على أبوه بالمبلغ اللي هو كسبه وعلاقته بأبوه اتحسنت بشكل كبير، وبيقرر ينضم لفريق المدرسة للمصارعة علشان يبدأ المشوار من أوله
ويحقق حلمه من غير أي قناع سحري. وبيخلص الفيلم. ما تنساش تعمل لايك واشتراك للقناة وتفعل زر الجرس.